اليوم حنتعلم مع بعض أهم الدول اللي لازم على متعلم اللغة الإنجليزية معرفتهم. Algeria، Algerian للشخص اللي قادم من هناك، واللغة هي Arabic كمان. وبعدين عنا تونس، بنقول Tunisia، Tunisian، وال language هي طبعا Arabic. عنا هلا ليبيا، Libyan، Arabic. هلا بدنا ننتقل لمصر، بنقول عليها Egypt، Egyptian الشخص اللي قادم من هناك، و Arabic هي اللغة. بعدين عنا السودان، نحن بنقول عليها كمان نفس اللفظ تقريبا، السودان، Sudanese و Arabic. هلا البلاد الشام، أولهم هي Lebanon، Lebanese، Arabic. الدولة الثانية هي بلدي سوريا، Syria، Syrian، Arabic. وهلا عنا فلسطين، بنقول Palestine، الشخص اللي قادم من هناك بنقول Palestinian، واللغة هي Arabic. بعدين عنا الأردن، Jordan، Jordanian، Arabic. هلا حنوقف شوي عن تركيا قبل ما ننتقل للخليج. Turkey، Turk، Turkish. هلا بنبلش بالسعودية اللي هي Saudi Arabia، Saudi، Arabic. هلا بننتقل لعمان، Omani، Arabic. بعدين بننتقل للإمارات، United Arab Emirates، Emirati، Arabic. بعدين عنا قطر، Qatari، Arabic. Iraq، Iraqi، Arabic. بعدين ننتقل للكويت، نحن نقول Kuwait، الشخص اللي قادم من هناك نقول Kuwaiti، واللغة هي كمان Arabic. Yemen، Yemeni، Arabic. Iran، Iranian، Persian. هلا بننتقل لأوروبا. أول دولة هي البرتغال، نحن نقول عليها Portugal، Portuguese، Portuguese. اللغة والشخص اللي قادم هناك بنقول عليهم نفس الشيء. وهلا في Netherlands، بالعادة نحن بنقول the Netherlands، اللغة هي Dutch والشخص اللي قادم من هناك بنقول عليه Dutch. بعدين عنا لوكسمبورغ، والشخص اللي قادم من هناك بنقول عليه Luxembourger، واللغة هي French. طبعا هون اللغات رح تكون مختلطة بين French وال German ولغات أخرى، بس أنا بختار أكثر لغة سائدة هناك. الدولة الثانية هي Belgium، Belgian و Dutch. بعدين عنا أوكرانيا، بنقول عليها Ukraine، الشخص اللي قادم من هناك بنقول Ukrainian، واللغة هي Ukrainian. بعدين عنا سويسرا، بنقول Switzerland، بعدين الشخص اللي قادم من هناك Swiss، واللغة هي German، كمان فينا نقول French إذا بدنا. هلا عنا Germany، ألمانيا، German و German، اللغة والشخص نفس الشيء. هلا بننتقل لاسكندنافيا، وأول دولة هي فنلند يعني فنلندا، والشخص اللي قادم من هناك هو بنسميه Finn، واللغة هي Finnish. بعدين عنا Sweden سويد، Swede الشخص اللي قادم من هناك، واللغة هي Swedish. بعدين عنا Greece يونان، Greek و Greek. هلا ننتقل لإسبانيا Spain، Spaniard و Spanish. هلا ننتقل لفرنسا، بنقول فرانس، وعلى الرجل بنقول Frenchman، وعلى المرأة بنقول French woman. اللغة هي French. وعنا هلا نحن نفس الشي بإيرلندا Ireland، كمان بنقول على الرجل Irishman، المرأة Irish woman. اللغة هي Irish. هلا عنا United Kingdom، وشخص بنقول هناك عليه Briton و English. Denmark Dane Danish. هلا عنا Russia Russian و Russian. هلا حان الوقت لننتقل لأمريكا الشمالية والجنوبية. أول دولة هي مكسيكو Mexican و Spanish. Brazil Brazilian Portuguese، طبعا برازيل. هلا ننتقل للأرجنتين، بنقول أرجنتينا Argentinian و Spanish. Venezuela Venezuelan و Spanish. كندا طبعا كندا Canadian و English. هلا عنا United States of America أو USA، American وأكيد English. هلا ننتقل لآسيا ونبلش بإندونيسيا إندونيسيا يعني، و Indonesian Indonesian، اللغة والشخص نفس الشي بنقول عليهم. هلا ننتقل لأفغانستان، بنقول أفغانستان أفغاني باشتو. هلا بنروح لأستراليا، بنقول أستراليا Australian English. وبعدين عنا Philippines Filipino Filipino. China الصين Chinese Chinese. Japan Japanese Japanese اليابان طبعا. هلا عنا ماليزيا Malaysian Malay. بعدين عنا ثايلاند أو تايلاند Thai و Thai. ميانمار Burmese Burmese. India Indian Hindi. وهلا عنا South Korea، كوريا الجنوبية، بنقول على الشخص South Korean واللغة هي Korean. طبعا شمال كوريا كمان بنقول North Korea إذا بدنا. هاي كانت خريطة العالم. شكرا جزيلا على مشاهدة حلقة تانية.